السلام عليكم. الحين نكمل محاضرة البايوستات الأولى. عندنا البارامتريك والنون بارامتريك تيستس. بالبداية لازم تعرفون أن اللي يحدد التست هي الداتا اللي عندنا، هل هي normally distributed وهل هي categorical أو numerical. كيف يعني؟ مثال، رحتي مدرسة وراح تقيسين أطوال البنات اللي في الصف الأول ابتدائي. You can assume إن راح تكون الأطوال هذه متقاربة، يعني راح يكون عندنا normal distribution اللي هو البيل شيب، والبيل شيب هذا راح يكون عالي وحاد والستاندرد ديفيشن حقه قليل، يعني distribution راح يكون ضيق. تمام؟ ليش؟ لأن صف أول ابتدائي وكلهم نفس الأعمار، كلهم نفس الأطوال، فعشان كذا أقدر أستخدم البارامتريك data. Assume that the underlying source of population to be normally distributed. تمام. They generally also assume that one's measures derived from an equal interval scale، اللي هو مثلا الأطوال بتكون 150 151 152، إنها تكون continuous، وفي عندنا interval scale في مسافات نقدر نخليها مسافات متقاربة، يعني كأنها سكيل زي المسطرة، فهمتوا؟ إنها continuous وإنها متقاربة. لذلك البارامتريك داتا نستخدمها إذا كان عندنا assumption، وغالبا تكون one categorical و one numerical. أما النون بارامتريك ما نقدر نسوي هذول الاسامبشنز. مثلا تروحين تقيسين أطوال الناس اللي بيحضرون حفلة عبد المجيد عبد الله، يعني ما راح تقدرين تسوين assumptions إن اللي بيجون كلهم نفس الطول. تمام؟ عشان كذا نستخدم النون بارامتريك داتا. وأيضا نقدر نستخدمها إذا كان عندنا two categorical. ليش؟ لأن تندرج تحتها الكاي سكوير والفيشر اكزاكت. هم يقيسون طبعا يستخدمون two categorical data نفس الكاي سكوير اللي هو سموكر ونون سموكر، بس الكاي سكوير مع اللنج كانسر مثال نفس المثال اللي قلناه قبل في البارت 1، بس الكاي سكوير يكون large sample، أما الفيشرز تكون small samples. تمام؟ طيب نجي الحين نمسك واحدة واحدة، paired و unpaired. طبعا unpaired يكون هم في وقت واحد، و يعني كأنها يعني وقت واحد. تمام؟ أما البيرد يكون before و after، يعني على مرتين. unpaired إذا كان معانا إحنا نبي نختبر one categorical data و one numerical data ل two group only، هنا بيكون نستخدم unpaired t-test. مثال عليه اللي هو إذا قال لك birth weight مع socio-economic status. birth weight هي numerical والسوشيو ايكونوميك هي الكاتيجوريكال. وهنا نسوي اللي هو التي تيست ونعتبره بارامتريك. تخيلوا مثلا إذا قلنا birth weight وكذا مع مثلا الصف أول ابتدائي، إذا على طول بارامتريك unpaired وهذا. تمام؟ طيب إذا كان more than two groups نستخدم الأنوفا. مثال عليها IQ مع countries متعددة. IQ numerical، الكانتريز المتعددة طبعا more than two groups هذه تعتبر تندرج تحت الكاتيجوريكال. طيب نجي لي البيرد، يعني before and after. إذا كان عندنا one categorical one numerical يشابه الأمبير تي تيست، لكنه يكون فيه before و after، هنا نستخدم البير تي تيست. وهذا كل اللي أتكلم عنه حطوه في بالكم إنه parametric. تمام؟ ناخذ مثال عليها effectiveness of training program before and after. مثلا خلينا نقول على ال IQ لناس مثلا جابوا IQ منخفض وعطوهم training program ومرة ثانية اختبروهم ال IQ حقهم. إذا هذا before and after وكانوا only one group. تمام؟ يعني مرة واحدة مش أكثر من مرة. لكن إذا كان عندنا repeated measures، يعني مثلا exercising program
ومع البلاد بريشر، يعني هل يخفض البلاد بريشر أو لا. وهذه نشوفها مثلا كل شهرين 3 times every 2 months، ومثلا يكونون على مدى 6 شهور. هذه تعتبر repeated measures ANOVA. طيب إذا نبغى نسوي هذه الأشياء كلها لكن الداتا ما نقدر نسوي عليها assumption هل هي normal distributed أو لا، يعني الجروب مفتوح أعمار مختلفة مثلا، ما نعرف مين ال population اللي راح يجون لنا، هنا راح نستخدم non-parametric. كل تست مقابلة التست اللي شابهة في non-parametric. يعني ال unpaired t-test يكون عنده المان-ويت نيو تست، نفس الشيء بالضبط، نفس اللي فوق. الفرق إنه you can't make assumptions، يعني مثلا اللي راح يجون، الناس اللي راح يجون يكونون مثلا من أعمار مختلفة، ما تعرفين هم إيش ال socio-economic status حقهم، زي كذا you can't make assumptions. الأنوفا كروسكال، والبيد تي تيست والكوكسوم رانك. repeated فريدمان أو فرايد هولاد فريدمان الزبدة. إذا شفتوا مثال زي هذه الأمثلة ركزوا، بعدين تقدرون تعرفون إذا هو repeated أو paired أو بس ركزوا أهم شيء إذا كان normal distribution أو لا. if we can make assumption or not. if we can not normally distributed على طول راح تستخدمون الأسامي هذه. بس إذا كان normally distributed ونقدر نسوي assumptions نستخدم الكلمات هذه. طبعا هنا اللي حطيتهم بس علشان يعني تعرفون اللي يشابه لهم، تمام، لكن مو معناته ان هذا تندرج مع non-parametric. افصلها لكم الحين عشان ما تتلخبطون. بس هذا اهم شيء تعرفونه، ان الداتا اللي عندنا هل هي normal distributed او لا، والassumptions، تمام. عاد انتوا شوفوا ايش يناسبكم، كيف تسوونها عشان تحفظونها، وبس. توفيق.